Subscribe to my channel and press the bell icon for latest updates. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا الذين آمنوا كانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل
لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب
لو وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
يسبح له بسم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله